اسمعني كويس، انا واحد منهم هكر، لكن مش علشان اضر. انا اللي هرجع حق الناس اللي اتسرقت منهم. اسم حكاية حمزة بن دلال. حمزة كان جارنا، راجل بسيط شغال طول عمره، عنده ارض صغيرة، مشروع بسيط. حصلت له مصيبة، شركة كبيرة خدعت الناس وسجلت الاوراق على اسماء وحوش قانونية، وراح حقه في يوم، ووعد نفسه انه هيرجع حق الناس دي. انا لما شفت ام حمزه بتعيط على باب البيت والعيال مش لاقيين اكل، قلت لنفسي لو القضاء مش راجع الحق هعمل حاجه تانية، مش انتقام، ده عداله. لكن عندي قواعد، قاعده واحده بس: ما باذيش الضعفاء، ما بسرقش من الناس الفقراء، هستهدف بس اللي سرقوا دم بارد، واي فلوس ترجع لازم توصل للي محتاجها. في ليله لقيت ملف صغير، ورق مستخبيه في الشركات الكبيره. مش هحكي عن الطرق، لكن هحكي نتيجة الفلوس من الحسابات المموهة راحت على حساب أم حسن اللي كانت فاقدة الأمل. رجعت فلوسها، ووقتها بصيتها ضحكت لأول مرة من زمان. طبعا الناس لما سألوني ليه تعمل كده، قلت لهم لأن الجو مش لطيف والسما مليانة لصوص، لازم حد يرتب، وأنا اخترت أكون الحد ده. أنا القدر الأسود اللي هيرجع حق الناس، أنا القدر الأسود اللي هيسودها على كل واحد ظالم ويرجع حق المظلوم. الشغلانة ما فضتش على كده، الشركات اللي اتسرقوا بقوا عايزين يردوا، الصحافة بدأت تسأل، وبعضهم حاول يشتغل ضدي، لكن كل كشف كنت أعمله كان بوابة لتغيير حكومات بقت تراجع، وثقة الناس بتزيد بيهم مش فيا. بالتالي أنا اللي بقيت محطوط في الوش. في يوم لقوا أثر يوصل لي، بدل ما أهرب طلعت وبصيت في الكاميرا وقررت أحكي القصة، مش بس علشان أنا محبوب، لكن علشان الناس تفهم إن الحق لازم يرجع بأسلوب مش بيأذي الضعيف. صحافة استقصائية بقت أقوى، وأم حمزة رجعت تشتري أكل لولادها، وأنا خليت اسمي يختفي شوية. مصلحة للناس أهم من الشهرة. اللي عملته مش بطولة فردية، لما النظام يتفشل الناس لازم تندمج، الصحافة تشتغل والقانون يتصلح، وأنا مجرد واحد حب يرجع حق أحد. لو حابب تسمع قصة حمزة بن دلاج تعالى وقول لي، واكتب لي تحت في الكومنتات.